احنا ليه بنجوع كتير في الشتاء وازاي نستغل ده في صالحنا اننا نخس ما نزيدش في الوزن؟ ببساطه لاننا في الشتاء الجو بيبقى برد واحنا بنبقى محتاجين نتدفى، فجسمك مش بيبقى قدامه حل غير حلين: يا اما يحرق دهون المتخزنه عنده، او يقول لك انا جعان، وانت للاسف بتاخد اسهل طريق وتروح تاكل. فانت ممكن تستغل ده لصالحك، لان عشان جسمك يحافظ على درجه حرارته معدل الحرق عندك بيزيد، وده اللي بيخليك لو انت بتاكل كميه اكل متعود عليها طول السنه في الشتاء بالذات نفس كميه الاكل ديت هتخليك تنزل في الوزن بتاعك، لان معدل الحرق عندك عالي. طب والعمل ايه في مشكله ان احنا بنبقى بردانين؟ على مدار اليوم كله حاول تشرب سوائل دافيه عشان ما تخليش جسمك ينبهك ويزود الشهيه عندك. شربك للسوائل الدافية على مدار اليوم مش بس هيخسسك وهيقلل إحساسك بالجوع، لا ده كمان هيقلل من خطر إن يجيلك جفاف، لأن للأسف معظمنا بينسى يشرب مية في الشتاء، أو بيقول لو شربت مية هخش الحمام وأنا مش عايز أقوم من تحت البطانية. فياريت منكسلش ونشرب مية ونفكر نفسنا على طول، لأن المية مهمة جدا علشان ما يجيلناش جفاف. كنت اتكلمت قبل كده في فيديو عن أهمية المية، فلو أنت عايز تشوفه أنت ممكن ترجع. طب لو أنت خلاص جبت آخرك وهتموت من الجوع تعمل إيه؟ اكيد مش هقول لك تمنع نفسك من الاكل، لا خالص، روح كل عادي، بس استغل ان الشهيه بتاعتك مفتوحه وكل اكل مفيد وصحي زي الخضار والفاكهه والحاجات اللي فيها فيتامينات والياف، وابعد خالص عن الاكل اللي فيه نشويات وكربوهيدرات، لان الاكل اللي فيه كربوهيدرات ونشويات مش هتحسسك بالشبع، لا ده كمان ممكن تزود الشهيه عندك، وبالتالي معدل الحرق اللي عالي عندك انت هتاكل اضعافه وهتزيد في الوزن. فركز في شويه النصايح دول وحاول تطبقهم عشان تطلع من الشتاء وتخش الصيف بأحسن شكل ليك. وما تنساش تعمل فولو ولايك عشان تعرف معلومات أكتر عن صحتك.